مرحبا. صباح الخير دكتورة. احنا موجودين عشان ال workshop اليوم. بس مش كأنه بكير؟ الساعة هلا 12 وال workshop تبدا الساعة 1. احنا عارفين، احنا عارفين، بس احنا كثير متحمسين صراحة. يعني انا بصراحة قرأت كل كتبك، ولين كمان قرأت كل كتبك، حتى كتاب كيف تصبح ابا مثاليا في 10 ايام قرأته. بس بدي الفت نظرك لشغلة دكتورة. تفضل. انت حضرتك بالصفحة 46 بالسطر ال 16 تقريبا على اول السطر هيك على اليمين، كاتبة انه الطفل يحتاج الى 45 دقيقة صح. من الحديث المباشر، وحاطة المصدر اللي هو جاكسون وولترز، حتى ايش يتم تطويره بالقدرات العقلية والسمعية والبصرية. صح. أنا قرأت الورقة البحثية تاعت جاكسون وولترز وطلعت 55 دقيقة مش 45. اوه، هذا أنت مش محتاج دورة أبداً. لا 45 دقيقة ولا 55 دقيقة، والمعلومتين غلط. بالأخير اكتشفوا إنه جاكسون عمل دراسة بس على الذكور. تفضل القهوة. تسلمي. دير بالك على المحل، بدي اروح انام انا. شو تنام ما تنامي، والزباين؟ خبرت عزك يا قروط، وين الزباين؟ فيش غير انا وانت. انا هطلع كل. بسم الله الرحمن الرحيم. من وين نبز هذا؟ يا ربي يا ربي، شو الايام القحط اللي مرت على هالكافيه، ما جتش الرزق غير تيجي اليوم. بدي انام انا يا ربي، بدي اشوف الشروق. طب روحي روحي كملي شغلي، خليني انا عارف ادرس. الله يرضى عليك. دير بالك على القهوة، بدي اروح اشوف الشروق. وبعدين تفضلوا عمي تفضلوا. بعدين معك يا زلمة، انت قاعد بتفتش على خردمتي منطقة تجارية، انو بده يبيع غسالة ولا ثلاجة ولا بسكليت خربان؟ اطلع على الحارة الفوقانية، على الشارع الفوقاني. ترى اسمع، إذا ما وطيت الصوت أنا بعرف أبوك، بقول له إنك بتدخن. وطي الصوت.